الفطور بلدي، كلشي تقليدي ان شاء الله، كلشي على التقاليد. هذا هو الخبز البلدي ديال الدار ديال القمح والزرع والزبده البلدية، وان شاء الله غادي يكون الطابق الرئيسي هو الكسكس. انا غنمشي نسقي المشاهدين وغنجي نكمل معاكم. السلام عليكم المشاهدين ديالي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو، فيديو جديد مع جديد. مبروك عواشركم يا المشاهدين العزاز الغاليين. تحية لكم كبيرة من طنجه للكويره، وتحية للجاليه المقيمه بالخارج. عواشركم مبروكه. كما عرفتوا اليوم ليلة القدر، اليوم الليلة كبيرة عند الله سبحانه وتعالى. اليوم دايرين طقوس تقليدية بعد الصلاة ان شاء الله. اليوم ليلة القدر كبيرة عند الله سبحانه وتعالى، وبهذه المناسبة حنا كنديروا تقاليد ديالنا اللي كيديروا جميع المغاربة. كنفرحوا الوليدات الصغيورين اللي كيكونوا يلاه كيصوموا اول مرة، كنشجعوهم انهم يصوموا، وكنديروا التقاليد، كنديروا كسكسو، كتجمع العائلة في هذا النهار الكبير عند الله سبحانه وتعالى. والله يحفظكم يا اغلى المتابعين، تبعوا معايا الفيديو من الاول الى الاخير، فيه مفاجآت وفيه شي حاجة زوينة ديال التقاليد والعادات المغربية. وانتم معايا يا اغلى المتابعين. ها الكسكسو ديالي ها هو كيطيب، ها الكسكسو كبير يا المشاهدين، وطيبتو طيب على المهل. غادي نحطو ان شاء الله مع الفطور. ووجدت الطبيله ديالي، وجدت الصينية، ديالي اتاي. وغادي يجيو عندي خوتي، غادي يجيو عندي عيالات خوتي، مرحبا بهم هما وليداتهم، غادي يفطروا عندي اليوم ان شاء الله. وانا دايرة لهم واحد القصريه يا المشاهدين ديال كسكسو بحضاري ان شاء الله. وانتم معايا اغلى المتابعين. زومي لي على هاد البيضات هادو، راه ما شاء الله، هادو راه وحده ديال سيهان، وحده ديال ابتسام. اليوم راه ابتسام صايمه هي وسيهان، اول نهار كيصوموا. درت لهم بيضة ودرت لهم شوية تمر هنايا باش نفرحوهم، باش نشجعوهم على انهم النهار الاول يصوموا فيه. وهاد الليلة كبيرة عند الله، نتمنى لهم النجاح، نتمنى لهم التوفيق، نتمنى التوفيق لوليدات المسلمين كاملين اغلى المتابعين. انا دابا كنفرحهم ان شاء الله بهذا البيض، وفرحتهم بهذا الديكور، فرحت الوليدات يشوفوا هذا الديكور زوين وعجبهم الحال. وانتم يا اغلى المتابعين. راه الفطور بلدي، كلشي تقليدي ان شاء الله، كلشي على التقاليد. هذا هو الخبز البلدي ديال الدار ديال القمح والزرع والزبده البلدية، وان شاء الله غادي يكون الطابق الرئيسي هو الكسكس. انا غنمشي نسقي المشاهدين وغنجي نكمل معاكم. جربتي التمر؟ يلا هي الله يعطيك الصحة فاطمة. زومي لي على القصرية. زوينة جاتكم القصرية كتشهي ما شاء الله. وهي ابتسام راها صايمة، تبارك الله عليهم راهم صاموا. اللي بوسني ما ديوش على التشعكيكه، راهم مع كانوا صايمين وسخفانين. ضروري من الوليدات الصغار كيتشاركوا. قولوا لهم عيدكم مبروك عواشركم، وانا راه صمت اليوم. مبروك. كيتك على الحشمة. ولا راه صمت اليوم ودارت لي بيضة ودارت لي تمر. برافو الله يتقبل. هضروا بالجهد. وكنشجعوا بنياتهم يصوموا. كنشجع البنيات كاملين اللي كيجاهدونا يصوموا. وكي جاك الصيام اليوم؟ زوين زوين. ما جاكش العطاش، ما جاك والو، ما جاكش العطاش، ما جاك حتى شي حاجة. ما جاش الصوت. يلا يلا المشاهدين ديالي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو وقفوا على هذه المائدة. انا فرحانة اليوم الصراحة، مع ديالنا فطور جماعي مع خوتي وعيالاتهم، الله يحفظهم ليا والله يعطيهم كل ما كيتمناو. وكنطلب من المشاهدين ديالي المتتبعين العزاز الغاليين من طنجه الكبيرة يدعوا ليا مع مرت خويا راها حامله، الله يفك وحيلها على خير. كانت عواشر الله يسقيها شي كسهله مهله وصحة وراحة. صحة فطوركم. الله يعطيك الصحة. يلا خذ سمي سمي سمي. ولا اش كنقولوا؟ اللهم الله وعلى رزقك أفطرت، ذهب الظمأ وابتلت العروق. بسم الله. وها ليلى صايمة. هاك صافي فين؟ دير صورة على الطابلة، فاك ندير profil. علاش مقاطع؟ بحال شي مضرة. قلتي درقتي ابتسام. مرحبا بخوتي عيالات خوتي، انا مرحبا بكم. راني سقيتو لجارتي، نذوقوها حتى هي من الكسكسو ديالنا. انا غادا نديك.